أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا. نصوم نقوم نعم، أجمل عندما تخاف، لكن ممن تخاف؟ إنه قرار الخوف. عيشوا هذه اللحظات مع الخوف. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه. ربما يكون قرار في البداية لما تكلمنا على قضية هل ممكن الإنسان يكون إنسانا خائفا؟ بإمكانه أن يتصف بصفة الخوف، ولكن في نفس الوقت تمنحه شجاعة. هذه الصفة إذا اتصف فيها يصبح شجاع ويملك قوة عظمى بداخله. إذا كان يخاف من الله سبحانه وتعالى ويترك الذنوب والمعاصي خوفا من الله سبحانه وتعالى، بهذه الصفة يصبح في ميزان الله سبحانه وتعالى أنه رجل شجاع. أبو حسين، أركان العبادة 3، رأسها المحبة، والجناح الأيمن الرجاء، والجناح الأيسر الخوف. الإنسان إذا أراد أن يسير إلى الله سبحانه وتعالى بأي عمل صالح يجب عليه بتطبيق هذه الأركان ال3 في العمل، ومنها إيش؟ الخوف. الله سبحانه وتعالى يقول: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بل يقول الله عز وجل عن الخوف منه جل وعلا: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. متى نخاف من الله يا أبو حسين؟ لما نعرف من هو الله. الله سبحانه وتعالى يقول: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الإنسان إذا خاف الله، إذا علم من هو الله، خشي الله جل وعلا. وهناك فرق بين الخوف وبين الخشية. الخوف كلنا نخاف ويخاف الإنسان، ولكن الخشية مصحوبة بعلم من هو الله سبحانه. أبو تميم، شلون الواحد يحقق التوازن في قضية الخوف والرجاء؟ حتى الآن لا يكون في الخوف يصل إلى مرحلة يأس والقنوط، ولا الرجاء يصل إلى مرحلة التفريط. إذا كان إنسان وفقه الله عز وجل للصالحات وللخيرات فيرجو رحمة الله وأن يقبل الله عز وجل منه. وإن كان الإنسان مقصر وكلنا ذلك الرجل وضعفت نفسه، يخاف أن يلقى الله عز وجل على هذا التقصير وعلى هذا الإسراف وعلى هذه المعصية وعلى هذا الذنب، فيكون هناك اتزان حتى يقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. لكن أنا في موقف يعني أعجبني كثيرا في مسألة الخوف، وهو أصبح الآن مضرب مثل لكثير من الناس، وكثير من الناس يتمنى أن يتصف بهذه الصفة التي اتصف بها يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام لما دعته امرأة العزيز وقالت له: هيت لك، تذكر من؟ تذكر الله، ونادى بأعلى الصوت وقال: معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. هل ممكن الإنسان الآن حتى اللي يقدم الخيرات يخاف أيضا؟ كذلك يجب عليه أن يخاف. يقول علي بن أبي طالب: لو أعلم أن الله سبحانه وتعالى قد تقبل مني حسنة واحدة لاتكأت عليها ولدعوت بها ولتمنيت الموت بعدها. ومن صفات الصحابة أنهم يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. ومن صفاتهم
قال الله عز وجل بعدها أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. رجل من بني إسرائيل لما حضرته الوفاة أولاده حواليه قال لهم إذا أنا مت احرقوني الله، ثم اسحقوني ثم ذروني. توفى هذا الأب، جاء الأولاد حرقوا أبوهم، سحقوه، رموه. الرماد يعني. نعم. فجمعها الله عز وجل الذي هو على كل شيء قدير، فقال له يا عبدي ما الذي حملك على ذلك؟ طبعا هو ما سوى خير قط وأذنب وعصى الله عز وجل، فقال مخافتك، خوف منك يا الله، فغفر الله سبحانه وتعالى له. طبعا هو طلب من أبنائه أن يحرقوه من أجل يعني أن الله لو قدر عليه لعذبه عذابا أليما، فهو أصلا ما طلب من أبنائه أن يحرقوه إلا من أجل مخافة الله سبحانه وتعالى، فأنجاه الله عز وجل بسبب هذا الخوف. وكذلك هناك يعني نماذج عجيبة الإنسان يقف بسبب هذا الخوف أمام أنه يتعدى إلى معاصي الله عز وجل. وهناك مثال عجيب، قال الله عز وجل واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. اجعل شعارك إذا قدمت إلى أي معصية تذكر هذه الآية إني أخاف الله رب العالمين. وكذلك تذكر قول الله عز وجل قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. لا بد أن يكون الإنسان خائف من الله عز وجل. والعجيب في الخوف من الله كل شيء في الدنيا تخاف منه الله أكبر تهرب تشرد منه تهرب منه إلا الله سبحانه وتعالى إذا خفت منه هربت إليه. ففروا إلى الله ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. لنتخذ قرارا بأن نفر إلى الله، نلجأ إلى الله، نحتمي بالله مما نفعل لتكون الحياة مع الله أجمل. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان.